السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معاكم الملوي بواحد الطريقة سهلة. أنا فقت مع الصباح إن شاء الله وغادي نصاوب الملوي، وانتم غادي تتبعوا معايا المراحل خطوة بخطوة. وقبل ما نبدا الفيديو إن شاء الله دائما نصلي ونسلم على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله اليوم غادي نشوف واحد الملوي بواحد الطريقة سهلة. بسم الله على بركة الله. نبدا في المقادير. اول حاجة يلا صليت 3 تميرات وقهيوه كالعادة، وهذا الفطور ديالي دابا حاليا من مورا صلاة الفجر. دابا انا غنصاوب الملويات اللي قلت لكم. عندي هنا 2 سلايف ديال الفورص و3 ديال الفينو. انا ما عنديش الفينو، دابا الصباح بكري كلشي باقي ساد. درت سميده رقيقه حتى هي غادا نقضي بها. عندي واحد الراس ديال المعلقة ديال الخميره، قبصه الملحة، وغادي ندير تقريبا معلقه ديال السميده. اول حاجة غادي ندير هاد السميده الرقيقة اللي درت هنا الوسط والخميره، غادي نفزدهم هما الاولين. غادي نخليهم فازقين، غنشرب قهيوتي ونرجع ليه. من بعد ما تفاعل ليا الخميره والسميده الرقيقة ولا او الفينو تفاعلوا وترخفوا وفزقوا، دابا ان شاء الله غنبدا العجين ديالي. انا اليدوية نتوما كما كتشوفوا غير جمعتها، رانا ما دلكتها ما والو، جمعتها فقط. وهنا درتها فديك العجانه، غادا ندهنها بشوية الزيت صافي، وغادا نغطيها ونخليها تتفاعل ونمشي نشرب القهوة ديالي. وعاد باش غادا نجي ليها ان شاء الله نقرصها وانتم معايا. كما كتشوفوا ها هي العجينة عندي تفاعلت، شوفوا كيفاش ولات رخوه ولينه صافي. غادا نبدا نقطع من الوسط دائما على 2 على 4 على 8. انا درت 8 الملويات كبار، غادي يجيو كبار تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا غير 2 جبابن ديال الفورص وجبانيه السميده داروا ليا 8 الملويات كبار. دابا ان شاء الله عندي السميده رقيقه غادي ندير فيها خمارة باش يجيني مورق وزوين ومسمد وناشف من الوسط، غادي يجي الملوي رائع صافي. والزبده ذوبتها غادي نزيدها على السميده، غنخلطها مزيان. والزيت غادي نسمن بيه، السميده والزبده غادي نورق بيهم، والزيت غادي نسمن بيه باش ما تلصقش ليا في الرخامه صافي. وغادي نبدا الكريات ديالي، كنورق بالزيت، كنسمن بالزيت صافي، وكنورق بالسميده والخميره والزبده، كيجي مورق وكيجي رائع. وانتم ما شاء الله غادي تتبعوا معايا جميع المراحل. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي. الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر ظل منزله، ورحت مستقبسا نور السماء سنا حتى أوزعه شمعا وأشعله. يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما. صافي دابا في هذه المرحلة ملي كملتهم كاملين لويتهم وحطيتهم، بديت بالاولى اللي لويت. صافي انا قرصتها دابا ودرتها في المقله. صافي وباش نزرب، الا كانت مزروبه وكيكونوا باقين شي شوية قاصحين كندير وحده على وحده. صافي كيقرصوا ليا بعضياتهم كيترخفوا. دائما الا كنتو مزروبين حطوا وحده على وحده، منين كتحطوهم كدوز غير واحد شوية صافي كتلقاوها مرخوفه. صافي دغيا كتقرص ليكم. صافي وان شاء الله وانا كنتبع بالوحدة بالوحدة، دائما الاولى بالاولى. تبارك الله شحال غادي يخرج ليا. صافي دابا بقات لي اخر ملويه انا خبزتها. صافي وغادي نبدا في هذوك المربعات حتى هما بسرعة دغيا غادا نخبزهم، وغادي يوليو عندي 16 مسيمنه. ها هما كنقسمهم وكنخبزهم، مرة كندير 3 مرة كندير 4 على حسب المقله عندي ما كبيراش بزاف. صافي وهادو غادي ان شاء الله نحتفظ بهم في المجمد، وهادوك الملاوي غادي يفطروا بهم ان شاء الله. صافي دابا هادو غنحتفظ بهم، غندير لهم سلوفان وغادي نحتفظ بهم. وكما كتشوفوا انا وجدت الملاوي ديالي ووجدت المسيمنات المربعين ان شاء الله غنحتفظ بهم في المجمد باش نبقاو نفطروا بهم دائما كل صباح وليداتي. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديروا لي لايك، والسلام عليكم.